شكون هذا؟ ابراهيم دياز ب l'extérieur حطها له اتار ريال مدريد. نشوفوا المغرب زامبيا واش داروا اليوم. اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كما شفتوا في العنوان وغادي نشوفوا في هذا الفيديو تحليل الجزائري على مباراة المغرب ضد المنتخب الزامبي. نشوفوا التحليل اللي كان بطريقة رائعه. المهم نخليكم مع la vidéo ولا نعاودها. شكون هذا؟ ابراهيم دياز ب l'extérieur حطها له اتار ريال مدريد. نشوفوا المغرب زامبيا واش داروا اليوم. هنا النصيري دار حاجة واسمها ال up back through. نعرف انجليزية يا وشنو هذه ال up back through؟ تخرج décrocher، تحوس على الكره في القدم، تسحب معاك قلب الدفاع، تفيدي هذيك المنطقة ولا la zone في ظهرك، تروح دير طلب في هذيك المساحه، شغل la vitesse تاعك. والناحي يقدر يلقاه ما بين رجلين السيد، غلق رجليك تبهدايل. واش يا واش دار له؟ الحق retard، واش ضربة جزاء؟ قال لك بينالتي. زياش خبط الشباك 1-0. او يصفق هذا اللي ما يتسماش، ياك عرفتوه. هنا الصباط ياكلك. بالنسبة لزامبيا واللاعب الافريقي كاين سرعات عند المهاجمين، لازم لك دفاع وقائي، لازم لك رقابه تكون مليحه، sinon تخلص. هنا زياش خطفها له من رجلو لحق. هنا le déplacement تاعو ناحي son ballon، شوف كيفاش خرج ولا le joueur appui، لاعب اللي يدير عليه ابراهيم دياز الاسناد، يمدلو عاود يرجع له ويلبس تريكو تاع ابراهيمي هذا. هنا في ال repli ولا الارتداد الدفاعي، المدافع تاع المغرب راجع بعقله ومخلي la ligne de passe مغلوقه ورايح ال porteur، يو même défenseur ما خرج عليه، حياة بالواحد واحد marquage باينة يا خو، راه في la surface بلا marquage. باش شفنا لاعب فردي من دياز. اللاعبين تاع المغرب كانوا بزاف ثابتين، بزاف statiques، ما قدروش كاع يديستابيليزيو غير ب les balles ولا الكرات الطويلة المباشره. ايه هكذا واللي غدوه. نصيري في ادواره كلاعب صندوق كان دائما نقطة ارتكاز. شوف هنا يخلي la balle passe fantôme دياز، جوز نصيري عاود يرجع له، ومن بعد ما حاسين الصوت السيد خبط في رجلو ولات ليك. واه ماهوش normal دياز اليوم هذا، بزاف تراطي. هنا زامبيا ما خرجوش على المغرب وناحي هبط يحوس عليها في رجلو. ولو كان تشوف زاوية التمرير اللي مقترحها حكيمي، زاوية ولا angle de passe تخليه يكاسي la ligne de pressing تاع زامبيا، angle diagonal، زاوية قطريه، قدر يطور بالهجمه من هذيك المنطقه. شوف دياز كيفاش يدخل demi-espace، المساحة النصفيه في ميزك. علاه لقيتها؟ خممت شويه، ساهله اخو، واش بيك باش يقيد ولا يدخل مع هذا l'arrière ظاهر تاع زامبيا ويفرغ ال couloir الحكيمي، سهله. عاودو يدير repli عليه، يسنى صاحبو ليبيريتش وحكيمي في ال côté ويروح يدير appel ثاني في demi-espace، يخرجوا في دارهم. شوف في هذه الاثناء بن صغير كيفاش هو يخدم باش يهرب من ال marquage تاع l'arrière تاع زامبيا. شوف شافوا هنا دوسكاناك معاك، واش راني معاك، باه في وجهه راه حجري لا تعرف خبط هكذاك ابرد. هنا la passe تاع دياز حبا اخويا العزيز بخارج القدم دير جول. هنا حبيتكم تكونسونطريو مليح، شوفوا التحولات والسرعة تاع المهاجمين الافارقه. تلوينه هرب الواه هرب الطاهر، شحال جرو يا خو. دير حسابك، دير حسابك، لازم le marquage préventif ولا الرقابة الوقائية تكون كيما لازم الحال، sinon تلبسها كيما هنا. هاي خلاص 2-1 للمغرب. إخوان، وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا على المتابعة، ما تنسوناش بالاشتراك وتفعيل الجرس. سلام.